validation des données. عندك هاد لي طابلو اللي عندي هنايا لانفورماسيون هنايا كياخدها من لا طابل داتا اللي كتواجد في لوطر فوي الفوي داتا. عندك كون جو سيليكسيون هاد لا زون هادي اللي هي اون جون، هاد لا زون كي سيليكسيوني اون جون هي لا زون داتا. عندك لانفورماسيون اللي كتكون هنايا في هاد لا زون هادي اللي غادي نعملها بالصفر كيجيبها من هاد لا كولون هادي. دونك سي جو فوا هنايا بي 005 ما عنديش، سي جي انترودوي هنايا بي 005 لو طابلو غادي اكسبتي لي هاد لا فالور هادي وما غادي يعطيني والو هنايا. Donc, ce que je vais faire la validation des données هنايا. Donc, ce que je veux dire par validation des données, أن في هاد لي سيلول هادو إلا دخلت شي دوني ما متواجداش هنايا il va me donner واحد لو ميساج qui me force à retaper l'information référence. Donc, pour faire هاد la validation des données, اول حاجه غادي نمشي نسيليكسيوني لي سيلول اللي غادي نعمل عليهم لا فاليداسيون دي دوني. سيليكسيونيت هاد لا زون اللي بالصفر، سو سون دي دوني، غادي نمشي الفوق سيغ دوني و دوني ا دروات كنلقى عندي فاليداسيون دي دوني. لا فاليداسيون دي دوني كاتب لي تما كاين كي امبيش لا سيزي دو دوني نون فاليد دون اون سيلول. كون جو كليك عليها il va me donner le critère de validation. عندي هنا le critère de validation كيقول لي il autorise toutes les données انهم يتكتبوا هنايا. دونك جو بو انني نقول له بلي ان لي دوني اللي غادي يكونوا هنايا غادي يكونوا دي نومبر اونتي، وهاد لي نوت اونتي ils seront compris entre واحد المينيموم والماكسيموم. الا خرجنا على هاد المينيموم وهاد الماكسيموم il va nous donner واحد ليغور. كيمكن لي نقول له بلي ان ils ne sont pas compris هذاك entre المينيموم والماكسيموم، ils sont égales, supérieur ou égal, inférieur, inférieur ou égal et autres. Donc هذا فيما يخص لي زونتي. ديسيمال نفس الشيء، كنلقى هنايا بلي عندي دات نفس الشيء تقريبا، اور نفس الشيء تقريبا، لونغور دو تكست نفس الشيء تقريبا. عندي هنايا واحد ليست هنا. دونك هادي ليست اش كيعمل؟ كيمشي كياخد لي دوني اللي غادي خصهم يكونوا هنايا من واحد لا ليست. دونك اول حاجه غادي نمشي نعطي لهاد لي دوني ديالي غادي نعطيهم ان نون، باغ اكزومبل ما ليست. جو في اونتري. دونك هاد لو طابلو هذا هو داتا، وهاد لا كولون هادي هي ما ليست. كنمشي كنسيليكسيوني لا زون ديالي، كنمشي لداتا، كنمشي فاليداسيون، وكنقول له خذ لي المعلومات ديالي اون ليست. وهنايا غادي نعملو ايكال المعلومات خصهم يكونوا متواجدين في ما ليست. الا ما كانوش متواجدين في ما ليست il va me donner واحد الميساج ديرا. هنايا كنعطي ان ميساج دو سيزي. دونك لو ميساج دو سيزي غادي يظهر في واحد لانفو بول في واحد المكان كيعطيني معلومات على شنو خصني نعمل. وإلا ما دخلتش ليليمون نمشي واحد من هادو اللي كاينين في ما ليست، خصو يعطيني واحد الميساج ديغور. باغ اكزومبل هنايا هذاك لو ميساج ديغور غادي يعمل له بعدا واحد ليكون، واحد الرسم. كيمكن لي نختار من ثلاثه تاع الرسومات، سواء ان افيرتيسمون، سواء اون انفورماسيون، سواء ان اريت كاريمون. دونك غادي نقول له غادي يعمل لي واحد لو سيني دافيرتيسمون، وفي هذا الميساج غادي يعمل لي نعطيو ان تيتر. باغ اكزومبل غادي نقول له بلي اون ايرور سي برودويت، وفي الميساج غادي نقول له باغ اكزومبل ريفيرونس نون ترو اوكي.
اون فوا كنكون ساليت هنايا كنمشي كنلقى بلي ان عندي هنايا واحد لابتيت فلاش كتنضاف. هاد لابتيت فلاش ملي كنكليك عليها كتعطيني كلشي لي زاليمون اللي كاين في لا ليست ديالنا اللي كاينه متواجده في داتا. دونك كنمشي je sélectionne par exemple un produit, كنمشي كنسيليكسيوني un autre produit, il suffit de noter la quantité et le tour est joué. Donc si par exemple كنعطي un produit اللي هو ما كاينش par exemple P005 كنعمل entrée كنلقى بلي ان عطاني قال لي بلي كاينه ايرور هذاك لو تيتر تاع ليرور وهنايا كيقول لي ريفيرونس نون تروفي هذاك هو الميساج اللي انا دخلته كيطلب مني اسكو vous voulez continuer oui non annuler ou bien aide كنقول له non et bien annuler. دونك الا مشيت غيرت validation des données هنا في واحد افيرتيسمون عملت له اري وخليت لي ميم شوز ملي كنعمل اوكي. هنايا باغ اكزومبل الا تطلب P005 سكو جو فوا بلي ان لو سون تاع لا ميوزيك تغيرت وهنايا كيقول لي كيعطيني غير 3 شوا سوا ريسيي سوا انولي سوا ديليت وكيعطيني هذاك لو سين اللي عملته بالاحمر. دونك كتبت ايرور ريفيرونس نون تروفي دونك جو بو انولي و فير اون اوتر اونطري من لا ليست اللي عندي. هذا تو سكي كونسيرن لا فاليداسيون دي دوني ديالنا.